اليوم سوف نتعلم برمجة الحظ أو كيف نصمم لعبة تختار رقم عشوائي، ونحن سوف نوقف هذا الرقم أو نطلب أن يتكرر ويعطي أرقام عشوائية في هذه الخلية، ثم عندما نضغط على زر إيقاف وهو يكون موجود بدل زر إبداء، وهذه الخانة تحدد أصغر رقم يدخل في العشوائية وأكبر رقم يدخل في العشوائية. طبعا نشكر الجهة التي تم عرض هذا الفيلم من قبلها وتم تعديل بعض الأمور منها. لكي نجرب البرنامج كيف يعمل، نلاحظ أنه افتراضيا تم وضع 1 ونحن نستطيع أن نغير. عندما نطلب البدء نلاحظ هذه الأرقام تظهر بشكل عشوائي. طبعا تم التحكم بالسرعة لكي يكون المستخدم على دراية أنه أرقام عشوائية. عندما نضغط زر إيقاف لا يظهر الرقم الذي نحن نشاهده في الثواني الأخيرة، بل يظهر الرقم الذي كان سوف يظهر بالثانية الأخيرة من برمجة الإيقاف. نلاحظ لننتبه أن الرقم كان 82 أصبح 101. لنعود ونرى أن آخر رقم كان تقريبا 41، لكن الذي تم الوقوف إليه 69. هذه البرمجة جميلة جدا. لكي ندخل إلى ما هو موجود، إنه موجود هنا في الإبداع. الأسطر البرمجية المعمول بها تقول ما يلي: المتغير الأول، المتغير الثاني، نقول إذا طبعا هذه الأسطر كلها تكون موجودة في الإذا الأولى، الإف الأولى. نحن تقصدنا أن نعالج هذا الموضوع لكي يتم الشرح بطريقة أسهل. البرمجة هنا هذا السطر هو الذي يحدث الواجهة إنها تعطي أرقام عشوائية، لكن هذه الأرقام العشوائية لكي نراها نحن في كل ثانية وفي كل لحظة. فإذا الإف الأولى إذا تحقق يعمل كل هذا، وإذا لم يتحقق هنا الإس الاحتمال عدم التحقق، ومن ثم تكون إند. إذا فهمنا هذه الفكرة من دون شرح داخلي، أن إذا الزر الذي نحن نضغط عليه كانت عبارته الكابشن له إبداء، فإذا نفذ ما هو موجود. أما إذا لم يكن إبداء، اذهب إلى الإلس واطلب توقف لهذا المتغير. هذا المتغير داخليا له خاصية الفولس. لنلاحظ خاصية الفولس الموجودة لهذا المتغير هنا تعطى له خاصية الفولس، أما عندما لا يتحقق شرط تعطى له خاصية الترو. وهذه خاصية جدا مهمة لأنها هي التي ترتبط مع do event لكي نكمل العمل. والخطوة الثانية: إذا لم يتحقق الشرط وإذا الزر لم يكن مكتوب عليه كلمة إبداء، اذهب وأعطي لهذا المتغير قيمة true، لأن الفولس هي التي يعمل فيها الدو واللوب الذي يحتوي على دو إيفنت. نلاحظ أن هذا المتغير الذي اسمه ستيب تم إعطائه فولس لكي يتم الدو بالعمل. أما عندما هنا نعطيه قيمة الترو، فإذا حلقة الدو وحلقة اللوب بالنهاية والدو إيفنت التي تعطي الأحداث تتوقف، لأن ستوب أخذت ترو،
إذا في هذه الحالة هذه الحلقة لا تعمل، لأننا أعطيناها بالبداية فولس، أما في النهاية عندما لا يكون هذا الشرط محققا أعطيناها ترو. والسطر الباقي هو الضد نعطيه كلمة الكابشن له كلمة ابدأ. فإذا الآن نحن سوف نتخيل كيف يعمل البرنامج. عندما ننقل هذا الزر أكيد الكابشن الموجود هنا هو ابدأ، البدء. فإذا سوف يتم تنفيذ هذه الخلايا كلها، لكن لنلاحظ أن أول سطر برمجي ينفذ بعد الإف هو أن نغير الكابشن إلى إيقاف. فإذا نلاحظ أننا عندما ننقل هذا الزر يتغير النص إلى إيقاف. ما هي المهمة؟ المهمة أنه عندما نعود وننقل على هذا الزر، لأن الزر هو زر واحد نقل، فإذا هذه الإف لا تتفاعل. لماذا؟ لأن الكابشن تم تغييره إلى إيقاف. في هذه الحالة ينتقل إلى هذه البرمجة التي تعطي أوامر إيقاف الحلقة وتعود وتغير النص إليه. هذه هي الفكرة الوحيدة الموجودة في البرنامج، لا نتعذب في شرح هذه الخطوات. المبدأ الوحيد، المبدأ المهم، أن هذا الزر عندما ينقل تتحسس الإف هل هو كلمة ابدأ، يعمل بعملية الحلقة ويغير النص إلى إيقاف. عندما يأتي المستخدم ويعود وينقل عليه ماذا يتم؟ لا تتحقق القسم الأول، لا ينفذ، بل ينفذ القسم الثاني الذي هو يعيد النص إلى البدء. الفكرة البرمجية الداخلية هي بعد أن نعطي للكابشن إيقاف نعطي لهذا المتغير خاصية الفولس، نقوم بعملية الحلقة. نعطي للحلقة، هذه هي الحلقة التي تدور وتعطي الأرقام العشوائية. والحلقة دو التي تأخذ الفولس تتنفذ إلى أن يتغير قيمة هذا المتغير إلى ترو. ماذا تعمل الحلقة في الداخل؟ هذه هي القصة الداخلية. تقول إذا الزر كان النص فيه البدء، إذا النص كان فيه البدء اذهب ونفذ go to MDR. فإذا يتم ويذهب هنا. إنه تجاوز، أصبح البدء هنا. نحن دققنا في البداية أن الزر أخذ نص البدء وهنا تم تغييره إلى إيقاف، لكن هنا الشرط لأن الحلقة عندما تدور المستخدم ينقر الزر، فإذا سوف نعود ونتحسس ونعطي الأمر أنه يعود في بداية الحلقة، يعود ويتحسس هذا الزر أخذ النص ابدأ البدء. إذا كان التنفيذ صح، إذا هذه إف صغيرة، نلاحظ أنها هنا تنتهي. اذهب go to يتجاوز هذه الأسطر ويذهب إلى MDR التي تنفذ إيقاف المتغير إلى true وإعادة النص إلى بدء. أما الحلقة سوف تعمل إذا لم يكن هو بدء، لأننا نحن طلبنا أن يتغير النص. يعمل هذا العمل، يأخذ الليت 3. الليت 3 هي الخانة التي يظهر فيها الأرقام العشوائية، إنها ليت 3. ماذا يعمل بالليت 3؟ ليبل 3 يغير الكابشن النص الموجود فيه إلى هذه العلاقة الجميلة جدا. إنه سطر واحد الذي يأخذ القيمة الأولى ويطرحها من القيمة الثانية ويزيد لها 1 ويضربها بالدالة العشوائية ثم يزيد لها المتغير الثاني. بما معنى عندما طلبنا 100 ناقص 120 أصبح لدينا ناقص 20. تم زيادة 1 تم لدينا ناقص 20. ضربناه بالرقم العشوائي
ثم زدنا له 120. بهذه الحالة في كل مرحلة، في كل ثانية، في كل سطر، في كل احتمال للحلقة يظهر لنا رقم عشوائي، لأن هذا المتغير يعطي أرقام عشوائية. انتهينا من تغيير النص. يجب أن نذهب إلى تحديث الشاشة وإعادة الحلقة مرة أخرى ليعطينا رقم جديد. لماذا تم وضع الفور هنا؟ الفور التي تقول لدي الآي من 0 إلى 100,000، فإذا حلقة سوف تعمل 100,000 لتعتبر تقريبا الثانية. ماذا تعمل؟ تأخذ من ليبل 3 وتغير اللون الخط إلى اللون الذي هو يحتويه. يحتوي اللون الموف أو الأحمر، فإذا تعيده إلى اللون المطلوب. تم وضع هذه الأسطر لكي يتم تبطئة الحركة. نحن سوف نلاحظ الآن عندما نوقف هذه الأسطر وتبدأ الحلقة وتعود وتبدأ الحلقة وتعود، المستخدم لا يرى الأرقام، بل يرى أرقاما سريعة جدا جدا. انتهت البرمجة. نحن تم شرح كل هذه الأسطر البرمجية. لنلاحظ إيقاف هذه البرمجة كيف سوف يتم. ما هي النتيجة؟ نلاحظ النتيجة أن الأرقام سريعة جدا، وعند الإيقاف لا توحي للمستخدم أنك أوقفت إحداها، كأني هنا يوجد فيلم فيديو وهنا يوجد فيلم آخر. إذن تم وضع هذه الأسطر التي لا تهم برمجيا، بل لكي تبطئ من الناتج الخاص بالبرمجة بظهور الأرقام. نلاحظ إنها مقبولة للمستخدم وتوحي له أننا نعمل بشكل دقيق. نلاحظ. انتهت البرمجة. أرجو أن تكون هذه البرمجة جميلة جدا لكم وأن تستفيدوا منها في أمور تخصصية. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد من ضمن ميزات الإكسل وبرمجة الفيجوال بيزك.